السلام عليكم. حنا المغاربة كاملين تقطعنا بالوفاة ديال صلاح الدين الغماري، الله يرحمك باش مات السيد بسكته قلبية ووسع عليك. شنو هي السكتة القلبية؟ الله يدخلك للجنة. كيفاش نقدروا نحاولوا يا ربي نعتقوا الناس ديالنا في المغرب بالسكته القلبية؟ يا ربي علاش تقدر تجينا السكتة القلبية؟ خليكم معايا. سيدنا السكتة القلبية ملي كطرا في السبيطار والسيد تيكون تحت العناية وكنشوفوها كنقدروا نديروا شي حاجة والسيد نمشيو نعتقوه. تقدر طرا لاي واحد في اي وقيته في اي بلاصة فين ما كان. عليها خصنا نعرفوا نديروا le diagnostic ديال السكتة القلبية. دراري صغار ودراري كبار من 7 سنين حتى 80 عام، كلشي خصو يعرف انسان فوقاش كيتوقف. مثلا جالسين انا وياك ولا حنا ثلاثة ولا اربعة بينا ولا شي واحد كيتمشى في الزنقة، واحد الوقيته شي واحد فقد الوعي وطاح، ومشيتي عنده وبقيتي كتهضر معاه وكتحاول ت stimuler وما كيجاوب، كتقول ليه زير لي على يدي ما كيجاوبش، اي حاجة اللي كان كيدير قبل ما كيديرهاش. خصك ديك الساعة تفكر واش بدا تقول هادي راه سكته قلبية. ثاني حاجة، التنفس ديالو توقف. هي صعيبة تعرف واش السيد بقى كيتنفس ولا مابقاش كيتنفس، surtout لما كنتيش formé ولا ما كنتيش طبيب، ولكن الا تبعتي شي تنقول لك تقدر تعرف واش السيد بقى كيتنفس ولا لا. اول حاجة كتقرب من السيد بحال هكايا. ملي كتقرب منه ثلاثة د الحوايج خصك ديرو. اول حاجة كتشوف الصدر واش مازال كيتحرك. ثاني حاجة كتسمع واش كيتنفس السيد. ثالث حاجة واش كتحس بداك السخونيه ديال ديك التنفس ديالو. Des fois كيكونوا ce qu'on appelle des agonies، des gasps. المريض واحد الوقيته تيبقى يدير تماك، الناس يقدروا يبداو يتخلعوا، وبعض المرات الا كان شي واحد من العائلة ولا شي واحد كيعرفو تيقدر ما يعرف يدير والو، ما تي paniquer. ديك الساعة راه السيد راه كيدير un arrêt cardiaque. شنو يقدر يكون à part l'arrêt cardiaque؟ Un malaise، واحد السيد تشوفو il se sent pas bien، يقدر يهضر معاه. شنو كدير؟ Un AVC. Un AVC راه غادي واخا كيبقى يهضر معاك والنص ديالو تيهضر بحال هكا ولا الجنب ديالو كيطيح عليه. دير un coma hypoglycémique، غادي لي resucrage، السيد غادي يعاود يرجع معاك. في l'arrêt cardiaque ما بقاش التجاوب ما بينك وما بين السيد، السيد مات à part الا عتقتيه. Donc الا تجمعوا هاد الجوج هادو، كنتي ما بيك ما عليك، واحد السيد ما بقاش كيجاوب وما بقاش كيتنفس، c'est sûr c'est un arrêt cardiaque. اشنو خصك دير؟ Réanimer، faut le réanimer. ناض دابا القلب ديالك بومبا، ديك البومبا فيها الدم وديك الدم فيه الاكسجين، ديك الاكسجين خصو يمشي لجميع الخلايا ديال الجسم باكمله، تبدا بالقلب والراس والخلايا ديال الاعضاء كاملين. دابا واحد الوقيته ملي تكون هو خدام كيتبلونطا القلب ديالك بحال PC ما كتكون خدام فيها انت في المغرب ولا كتكون خدام في Play ولا شي حاجة، واحد الوقيته كيدير un bug، كي bug. اش كدير ديك الساعة ملي كيطراك ال bug انت في PC ولا كيطراك في كتجي كتضربو بحال هكايا، تدير تضربو مرة مرة كتخرج كاسيت وكدير كتخشيها يعاود يرجع. دابا حنا malheureusement ما كناش نشدو القلب ديال بنادم نخرجوه من تماك ونديرو ليه، ما يمكنش ياك، يعني فاش يبقى خصك تضربو. هذا هو اللي كيتسمى le choc électrique externe اللي خصنا ضروري فيه un défibrillateur. واش كاين défibrillateur ولا ما كاينش؟ ودابا هذه هي القصة. اش هاد الناس هادو اللي غادي يجيو يعطينا défibrillateur ونشوكي، واش يجيو في الوقت ماشي في الوقت؟ هذه قصة واحدة اخرى. واش البلاد ديالنا دايرة لنا les défibrillateurs في جميع الاماكن اللي هما كيمشيو يتساراو فيهم الناس؟ واش نقول لكم، القليب ديالك نتايا normalement هو الداخل عنده un automatisme، وداك l'automatisme كيعطي une activité qui est mécanique، يعني القلب ديالك ديما خدام بهاد الطريقة هادي، كيتقلص الدم كيمشي هو بخير. ملي كيتبلونطا بحال هكايا الداخل كي تيكون كيدير، هو كيكون كيدير هكا، كيترعد، فيه البرد، خايف، تكون غادي بشي 240 280، يشدوه الجدارمي عباد الله في l'autoroute، يخلص فيها 800 درهم، اربعة النقاط ديال ال permis، وحيدوا ليه الطوموبيل، ويقدر كاع يتقدم فيها الوكيل المالي. وهاد التفرفيره هادي كتخلي الدم ما يمشيش بالطريقة اللي كان كيمشي بها، donc ما كيوصلش للعروقه، ما كيوصلش للراس ديالك. علاه السيد ما بيه عليك تيكون معاك حتى كيطيح. Par contre خوكم طاح شحال هادي. وهذا fibrillation ventriculaire في اغلب الاحيان كيكون السبب ديالها هو جاي من القلب، كيكونوا امراض جايين من العروقه ديال القلب، حيت القلب ملي كيبقاش يدوز ليه الاكسجين هو براسو ما تيبقاش حي، donc تيبدا يترعد، الله يرحم باك عطيونا الاكسجين. كل دقيقة دازت 10% ديال الفرصة في البقاء في الحياة كتنقص، يعني 10 دقائق بابا يا chéri. خويا درتي ال diagnostic، اول حاجة كدير، اول حاجة كتعيط les urgences، كتعيط عليهم كتقول لهم راه عندي arrêt cardiaque في البلاصة الفلانية، ولا كنتو جوج، واحد كيعيط واحد كيعيط، تبقى عيط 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 ويبقى يعيط عيط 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 وعيط عيط عيط تيجاوبوا. مين يجاوبوا تقول لهم الله يرحم باكم راه حنا في البلاصة الفلانية، راه السيدة شنو دار، جيبوا معاكم ال défibrillateur، جيبوا معاكم المسائل، ولا الله يرحم باكم شوفوا كيفاش صيفطوا لنا شي هليكوبتر، راه حنا في البلاصة الفلانية، واش هادشي ممكن ولا ماشي ممكن؟ يا الله في البلاد ديالنا. واش هادشي غادي يدار هادشي؟ غادي، والله العظيم خاصكم تعيطوا، خصها تجي une équipe médicale qui est motorisée bien sûr et qui a du matériel باش تجي تعتق داك السيد. Donc ملي كدير le diagnostic، هاد السيد هذايا خصنا نديرو le massage cardiaque. شنو هو le massage cardiaque؟ Le massage cardiaque شي حاجة اللي هي مهمه، خص تكون عارفه وحافظه مزيان، بحال الفاتحة والمرض ماماك وبابا. راه هاد le geste هذا يقدر يعتق بنادم، حيت انت كدير الخدمة ديال القلب ديالو وكتبومبي باش ان الدم يقدر يطلع يوصل للراس، اللي الراس ما يقدرش يبقى عايش بلا اكسجين. فين ما كان هاد السيد هذايا خصك تشدو وتحطو على الارض. ثاني حاجه، تحاول تحيد ليه داكشي اللي عنده قدام صدرو maximum. وثالث حاجه، خصك تعبر ليه le sternum ديالو، عنده la partie فوقانيه و la partie التحتانيه، هي اللي غادي نستعملوها. بالقدم ديال يديك نتايا غتحطها وفوقو يديك الثانيه، وغادي تبقى دير هاد le mouvement هدايا ديال 100 battements par minute، وتبرك مزيان وتخلي عاوتاني يطلع، وتبرك مزيان وتخلي عاوتاني يطلع، حيت ديك الطلعة هي اللي تتخلي ان ال poumon ياخذ الاكسجين. والناس اللي ما ماشي مفورميين، خليكم ديروا غير ال massage cardiaque، والناس اللي مفورميين يقدروا يبقاو يديروا 30 مرة هاد ال mouvement هدايا وجوج ديال المرات ال bouche à bouche، 30 مرة وجوج مرات ال bouche à bouche. Les gens généralement كيعيو au bout de 2 minutes، donc بيناتكم خصكم تورغانيزيو، ولا كنتو جوج ولا ثلاثة تبقاو ديروا une rotation، تبادلوا ما بيناتكم، و surtout ما تحبسوش، ما تحبسوش، ما تحبسوش، ما تحبسوش حتى يجيو الناس اللي عيطنا عليهم. دير عاوتاني وانك تحاول تقلب واش كاين un défibrillateur. Défibrillateur، قلنا القلب كي fibriller، هذا كي défibriller، كيحيد ديك la fibrillation، كيحيد la panne اللي كاينه، كي يدير بحال هكا التانوضه، تيدير القلب التانوضه باش يحاول يعاود ياخذ داك l'automatisme ديالو اللي قلنا عليه. Donc خصنا نقلبوا على واش كاين un défibrillateur. احنا دابا تفورمينا، عرفنا دابا كيفاش نديرو. فين هو le défibrillateur؟ دابا نتايا في واحد الدوار كاين 40 كيلومتر من اكادير، كاين défibrillateur. حنا في الشمال، واش عباد الله كاين défibrillateur؟ دابا حنا عباد الله في الجنوب في واحد الشيء، واش كاين عباد الله défibrillateur؟ دابا حنا عباد الله مثلا في الرباط، طرا لنا هذا المشكل هذايا، طرا لي هذا المشكل هذايا في اكدال، فين هما les défibrillateurs؟ و des fois تلقاو في supermarché وفي les grandes surfaces وفي المدن الكبرى تلقاو des défibrillateurs، mais هادشي خصنا نهضروا عليه وخصنا نعرفوا فين كاينين باش الناس يقدروا يمشيو ديك الساعة يلقاوه ويجيبوه ويديفيبريليو السيد. الله يرحم باكم، 10 دقائق يقدر يتحرق لك الراس ديالك كامل الا ما درتيش ال massage cardiaque، حيت الدم اللي فيه الاكسجين ما كيوصلش للراس ديالك، دخلت لك الراس ديالك، و la perte cérébrale elle est irréversible، يعني اللي مشى ما كيرجعش. ماسي، اول حاجة كنعيط، ثاني حاجة كندير الماساج، ثالث حاجة défibrillateur. دابا حنا عرفنا نديرو هادشي، وغادي نحاولوا ان شاء الله نديرو des formations واحدة اخرين باش نعرفوا اكثر واكثر. بس السؤال، واش ديك l'ambulance ملي غادي تجي وغادي تحل لداخل غتلقى فيها ال matériel اللي خاص باش اننا نعتقوا داك السيد، باش intuber pour le réanimer، les drogues اللي خصك تعطيه؟ ها واش ملي غادي نمشي للسبيطار غادي نلقاو داكشي اللي خصنا باش اننا نعتقوا هاد السيد ونوصلوا معاه حتى الاخر؟ الا تبوش عليه عرق ديال قلبه، واش غادي نقدروا ندخلوه une salle de cathé باش اننا نفتحوا ليه عرق ديالو؟ في جميع انحاء المغرب واش غادي نقدروا نديروا هادشي؟ فوقاش نقدروا نديروا هادشي؟ فوقاش؟ اطباء كاملين في العالم كاملين كيبغيو يعتقوا الناس وكاملين يبغيو يساعدوا الناس. حتى حنا في المغرب ديالنا باغيين نعتقوا الناس، وخصنا نعتقوا الناس، وغادي نوصلوا نعتقوا الناس، mais بغيناكم تعاونونا وخصهم يعاونونا، ولكن يد وحده ما كتصفقش. نتمنى ان كلشي ينوض ويدير خدمته، يعطيونا باش نخدموا، باش نزيدوا بهاد البلاد هادي القدام. تهلاو في راسكم. Je pense que le message داز. J'espère que vous allez partager la vidéo، حيتاش معلومة وحدة، un seul geste، يقدر يعتق الناس ويقدر بنادم يبقى عايش في هاد الدنيا. اليوم كندير لكم فيديو ضرني قلبي. تشاو.